الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب السوء وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. ربي اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. علي العظيم والسلام على رسول الله صلى الله